هذا هو الفيديو اللي دار boom. هاد الدري هذا اللي شاد القرعه هانتوما. المهم تفرجوا في الفيديو، غادي نمشيو نشوفوا الاراء ديال الناس. كيزيدوا يشجعوه على باش يشرب، باش يدير دغيمه اخرى. تخيل معايا هذا اب اش من تربيه باش غيطلع هذا الولد هذا. هذا الولد هذا غتضيع له حياته من دابا، ما حد عنده هذا النوع من الاباء. معنا يديكم هذا الاجر. خص ينوضوا دابا حقوق الطفل باش يعتقوا هذا الدري هذا من هذه المصيبة اللي طايح فيها مع هذا الاب هذا. يعلم الله بين هذا كي كيتعامل مع والديه وكي كيتعامل مع الزوجة ديالو ووالدين ولد باش يدير في هذه الحالة هذه. طلع ليا مع الصباح، خسر ليا نهار. للاسف كنعيشوا مع شي بشر اللي هما وحوش من الداخل، حسبي الله ونعم الوكيل. انا في نظري بلاصتهم الحبس للابد، حيت ما يستاهلوش يعيشوا معنا في المجتمع. وراه vraiment هذا النوع هذا خصو ينقرض. راه هادشي اللي بان في الكاميرا وعساك، داكشي اللي في الخفاء، داكشي اللي عايشينو دراري في ديورهم، داكشي اللي كيشوفوا في الاباء ديالهم. اذا الا كنتي انت اب صالح غتعرف كيفاش تربي الابن ديالك. وكاينين شي دراري من طبيعة الحال واخا كيشوفوا الاباء ديالهم كيديروا ديك البلية ولا كيديروا شي حاجة اللي ماشي هي، ولكن ولادهم كيخرجوا كيترينيو وكيديروا بزاف د الحوايج اللي ما قادرش داك الاب يديرهم. شرب. شوف دابا النوع ديال الناس اللي كيشوفوا في هذا الشيء وضاحكين، ما فهمتش، اقسم بالله ما فهمت كيفاش كتعطيهم خاطرهم. دري صغير اللي حنا كنشوفوا دابا بنادم كبير كيصيفط غير دري صغير للحانوت باش يجيب ليه الدخان، كتقول ليه لا ما خصكش تسخر ليه لداك الشيء، وعساك هادو الناس كيعطيو ليه الشراب. لا حول ولا قوة الا بالله اخوتي، الله ياخذ الحق صراحة. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا ودي يا الوالدين، يا ودي يا الوالدين. شوف الكمامر مع من لقانا سيدي ربي. وشوف دابا دري صغير عنده 4 سنين، بوا جالس يمدلو في البيره، وتنقولوا كيفاش هاد البلاد هادي، هاد البلاد السعيدة اللي حطنا فيها سيدي ربي، فيها الاجرام وفيها القتيله وفيها الكريساج وفيها المصائب الكحله. وتنقولوا منين كيجي هادشي؟ وهادشي كامل راه كيجي من هاد الوالدين هادو، بحال ما هاد الكمامر هادو. شوف دابا الدري صغير عنده 4 سنين 5 سنين، بواه كيمدلو البيره، وسير جلس انت جالس تطبل وتغني عليهم في الفيسبوك. حفظوا وليداتكم القرآن وعلموهم كيفاش يصليو، وربيوا وليداتكم على طاعة الله. باش تعرفوا اخوتي بان الدنيا تقلبات النيت بمعنى الكلمة. علاش؟ ديك الوقيته اللي كانوا كيقريو الاباء وليداتهم وحاضيين القراية وحاضيين اي حاجة زوينة، بزاف د الحوايج اللي كتعطيهم motivation في الحياة انه غادي ينجح، انه غيدير بزاف د الحوايج اللي ما قادرينش الوالدين يديروها. دابا لا، دابا ولا كلشي بالعكس. دابا كيجي الاب كيعلم ولدو البلية وكيخرجو على الطريق. ولكن هادشي كله فوقاش كيندم عليه بنادم نهار يطيح على فراش الموت، تما كيتفكر اي حاجة خايبة دارها. وسنة الرسول عليه الصلاة والسلام. وبنادم ما شوف على العقل، شوف مع من كنعيشوا. وحاجه وحده اللي غادي نقول لكم الخوت، رسالة للبنات، رسالة لبنات الناس، ملي تبغيو تزوجوا اختاروا الرجال اللي غتزوجوا بهم، ما تختاروش بحال ما هاد الكمامر. باش تعرف اخي شنو المشكل اللي كاين، واخا دابا راه كيجيك بواحد الوجه اللي زوين، يقدر دابا جاي يخطب واحد البنت وبين لها بانه هو انسان معقول، في الاخر ملي كتزوج به كيخرج منه هذا العجب هذا. والمشكل فوقاش كيوقع هذا الشيء حتى كيتزاد شي دري صغير، فاش كيتزاد شي دري صغير هو اللي كياكل العصا في ديك العائلة. بارك علينا من الاجرام، وبارك علينا من الشغب، وبارك علينا من الكريساج. راه هادو هما الاسباب وما الوالدين. في ما يبان لك شي واحد مشمكر مقرقب مقطع، عرف راه والديه راه هما اللي فرطوا. اما الدري الا ربيتيه على القران وعلى الصلاة وحضيتيه وتبعتيه خلاص. راه كاين واحد النوع اللي غير كيولد ما عرفش علاش كيولد كاع اصلا، خلاص كيجيبوا ديك الفكرة ديال انني غيتزاد عندي هذا الولد هذا غا يكبر غيخدم عليا. ملي كيتزاد الولد ما قادرينش عليه كيلوحوه للزنقه، كتعلموا التشمكير وكتعلموا السرقة وكتعلموا بزاف د الحوايج اللي هما خايبين. المدرسة وراجعتي معاه ويحل عينيه ويلقاك كتصلي وامو كتصلي، الدري حاشا ولله يخرج كيكريسي ويخرج كيضرب عباد الله. وهاد المسخ هذا عاطي لولدو البيره ومدور بيد. باش تعرفوا اخوتي، خصنا نتحملوا المسؤولية ديال واحد الهضرة كنقولوها. مثلا كيتزاد عندي ولد انايا ونبقى نلصق ليه، كنقول ليه شوف ولد فلان اش دار، انت ما صالح لوالو، انت ما نافع والو، انت غير شمكار، انت غير سلقوط، وكيخرج سلقوط بسبب ديك الفكرة اللي كنتي كتدخلها ليه لراسو. ولدتي وليد، اعطيه شي نصائح ايجابيه، ما تقوليش ديك ولد فلان ولا تقارنو بشي واحد ولا انت شمكار ولا انت، ديما اعطيه الايجابيه. اقسم بالله هاد الدري هذا تيخرج دري معقول. الدراري وكيصوروا والدري لاح الفيديو. ودابا انا بقى فيا الدري صغير، كيفاش غادي يعيش منا لقدام؟ غيلقى راسو دار boom في les réseaux sociaux، كيفاش غادي يمشي يقرا نهار الاثنين الا كان كيقرا هاد الدري؟ كيفاش غيدخل المدرسه؟ دري صغير عنده 5 سنين عاطينو بيره وجامع عليه داك الشلابي، تيقول له شرب شرب. اش هاد الزواج اللي ولا ديال اخر الزمان اصاحبي؟ الله يعطيكم العقر، شي مسخه كتضب. بنادم اخويا لا هي غير الزواج، غير نتزوج ونكحو ويتزاد شي برهوش ونعذبو في حياته هذه. بر على شي مسخ وتيولدوا لنا المسخين، والله العظيم بالله حشومه صح. دري صغير اصاحبي، انا ما نقول لا حقوق الانسان لا حقوق الطفل لا كذا ولا كذا، حقا خصو يمشي للحبس، فهمتي؟ هذا هضره ما نقولهاش. حنا خصنا نشوفوا الانسان شكون اللي غياخذ. بنادم تيبان لكم ها الحق تزوج واحد ما نعرف، العياذ بالله ما نبقى نفرس في الهضره، ما اش نقول لك، بحال الحلوف كتمشي كيدخل كيعطيو بناتهم اصاحبي. وما تعطيوش بناتكم للشمايت، وبناتكم ما تعطيوهمش للشمايت. قلبوا على الرجال وما تغركمش الفلوس، باش ما تبقاوش ديروا لنا هاد المشاكل هادو. راك سرع. وراه تلقى هذاك الانسان باش مزوجه هاد الاخت هذه اللي كتقول بان ما يغركش الفلوس، غتلقاه ما عندوش، ومع ذلك كيتزوج على اساس انهم دوك الولاد يخرجوا مستقبل. ملي كيتزاد كيتصدم في واحد الواقع اخر انه خصو يصرف عليه. راه كاين واحد النوع ديال الناس راه غير كيولدوا، علاش والدين الله اعلم. عندنا الفساد في الارض كثر، عندنا ال agressage كثر، عندنا الشغاب. علاش؟ راه الوالدين صح، الوالدين بحال البهيمة صاحبي، مجوجين وصافي. بحال هاد النوع دابا ديال الدري الصغير الصراحة نسبوها في الوالدين. الوالدين ما عارفينش كيفاش يربيو الدراري، ما عارفينش شنو كيديروا، شنو الاخطاء اللي عليهم، وكيقول لك حنا اللي كبار خصك تصنت منا. حتى انا صغير راه يكونوا عندي افكار احسن منك. كيتزوجوا وصافي، كيولدوا في مخهم غيولدوا. شوف مع من كنعيشوا اصاحبي، شوف على اباء كي داير. هادو راه خصهم يتقتلوا، هادو خصهم يتحيدوا من الارض اصاحبي، هادو خصهم ينفاو من الارض، ما يبقاوش معانا اصاحبي. دري باقي ملائكة عاطيه البيره قدام صحابو، حشومه اصاحبي. هذا راه خصو 15 عام ديال الحبس. وهذاك الدري الصغير مسكين شنو ذنبو اصاحبي؟ جالس تصور فيه ولا يحو في فيسبوك اصاحبي، حشومه اصاحبي. هاد الدري كيفاش غادي يعيش؟ كيفاش تقنعني غدا غيمشي للمدرسة يقرا؟ نهار الاثنين غيمشي للمدرسه، كيفاش غيعيش مع صحابو؟ دري باقي صغير اصاحبي، كيفاش غيعيش اصاحبي؟ نايض هذا ماد له بيره وجالسين تيصوروا فيه اصاحبي، حشومه اصاحبي، والله حتى حشومه. وشفنا هذا الفيديو في هذا العيد اصاحبي، في هذا العيد اللي الناس جالسين والعائلة مجموعة والناس كيصليو وكيكبروا، فهمتيني؟ واش نقول لكم، طلع لنا هذا الفيديو اصاحبي، اقسم بالله ما نكذب عليك، انا ما بوستيت والو، قلت نرتاح قسما بالله، ما بارطاجيت لا ذبيحة لا مبروك العواشر، اقسم بالله ما ساليتش وعيان وكلشي، ولكن بان لي هذا الفيديو ضرني في خاطري يا خوتي، قسما بالله تضرني. لا حول ولا قوة الا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. وبغيت نقول لكم اخوتي عيد مبارك سعيد، ان شاء الله تكونوا على خير وبخير وتقبل الله. المهم الاخوان، هادشي اللي شفنا في هذا الفيديو هذا كنتمناوه ما يتعاودش. خص يتعاقبوا هادو اللي داروا هذا الفيديو هذا لدري صغير، باش يعطيو فكرة بان راه اي حاجة درتيها كتعاقب عليها في الحياه. خصهم يتعاقبوا باش يتعلموا ناس اخرين. هادشي اللي كنشوفوا دابا في السوشيال ميديا وعساك الواقع، يعلم الله شنو كيوقع للدراري صغار في ديورهم. راه بزاف د الحوايج ما كنشوفوهمش، وهادشي بعدا راه كيبين في السوشيال ميديا بان كاينين ناس مجنونين، الله يستر. المهم اخوتي، كنتمنى تردوا البال لوليداتكم وعرفوا كيفاش تربيو وليداتكم. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش واحد like، abonner، شي commentaire زوين. تشوفوا فيديو الجاي، تهلاو.